ما هو عدد اسنان القط؟ الاسنان القط قد عدد اسنانه؟ باوع علي، لا تباوع هناك. واي واحد معكم لا حيرد لكم راح تخسرون. 35. ايش قد؟ 35. هذا قطة تمساح. ماكو هسه. يلا. لو 30 لو 28. لو 30 لو 28، اختار لي واحدة من الاثنين. 30. 30؟ 30. يلا. 30. 30. 26. 26؟ ومن عندي اثنين؟ 28. صدق؟ تعطيني المايك. 40 سن. لا هذا اخطبوط، هذا تمساح. اعطيني المايك. 16 سن. 16. عدد اسنان القط. حلو. 18. 18. اعطيني المايك. هو عدد اسنان القط اللي هي 40 سن. 40 سن. حلو؟ 40 سن. واخذت وياي هديه مقدمه ارجيله ريتشمان حياتي المانية. مبروك عليك. والله انك وهاي الهدية هي ارجيله ريتشمان المانية. مبروك عليك يا عمر. حبيبي. وبعدنا مستمرين وياكم هنا.